Hey guys، اليوم هو نهار من رحلة 30 يوم، كل يوم نعملوا challenge ولا aventure. واليوم باش نهزكم معايا باش نمشيو لاكبر جردة موجودة في بريست، تظهر في تصاور مزيانة على الاخر وفيديوهات ما خلينا نشوفوها في الحقيقة. So خليكم معنا and let's go. وصلنا لل destination بتاعنا، حطينا الميكانيك هاكا غاديكية وتوكي باش ندخلوا مع بعضنا. يظهر لي فيهم غلطوا في الاسم، في عوض ما يقولوا غابة قالوا jardin. تو هذه jardin. هايلو يا جماعة، هذه اللي قاعدين تشوفوا فيها ثلاثة بيبان، ما نعرفش علاش، يمكن شي باب وش بابك ما يظهر لي فيه، هذايا هو الباب. هاكا اكتشاف لقيناه هنا في ال jardin اللي شنو نسميها forêt، ما عادش jardin، خاطر كثر ما هي كبيرة والرسمي ما شاء الله محليها على الاخر. خلينا نكملوا نعملوا دورة نتاعنا. كملنا دورنا presque شطر ال forêt مع تي jardin. تو كي باش نحاول نصور بال drone، so enjoy. في بالي باش نجم نصور ونهبط تحت الشجر وكل، mais ما نجمتش الجملة. déjà الصوت نتاع الدرون قوي على الاخر، وين ما حبيتش نزعج العباد، على خاطر كان تقلق شكون ينجم يكلم لك الحكم تك تك يهزو شنقلوك انت والدرون نتاعك. So هاكا من فوق الفوق، وخلينا نكملوا الدورة نتاعنا. وهكا نكون وصلنا لاخر فيديو متاعنا. الحق كانت بلاصة مزيانه على الاخر، وكان فيها نباتات اني اول مرة نشوفهم في حياتي، ما تصورتش باش تكون كبيرة لك الدرجة. ال jardin في بالي باش تكون صغيرة، jardin عادي يعني جردة. بالنسبة لي هذه غابه، برسمي كي نقولوا غابه، غابه فيها كل شيء ما شاء الله، فيهاش حيوانات، فيها juste طيور وفما ضفادع. هذا هو اش فما. من اول ما جيت لبريست وين نحب نمشي لها، ما سهلش ربي، mais الحمد لله كم مشينا لها. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، بالطبيعة كان عجبتك ما تبخلش ب like commentaire و subscribe وشاركها مع اصدقاء، وملتقانا ان شاء الله demain.